Zombie apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اليوم فتحت قناة جديدة وراح صير نزل عليها كتير ألعاب، واليوم بدي ألعب أنا وخيي. يلا خليكم معنا هلا، كملوا معنا. يلا بدنا نخسره، بدنا نخسره. انا سيف وهو طلال، طبعا اسمه طلال وانا اسمي سيف. اسمه طلال بس بالاوقات بالفيديوهات راح تلاقوني عم عيط له اسمر، لبقوا اسمر لأن نسيت قلتكم انه اللي بده يضلوا يحضرني اسم القناة طلال Gamer وخيي سيف Gamer. اكيد بعض الناس هلا اللي عم تحضرني بتعرفوا بتحضروا يعني. يلا جول يقبرني ربك. اكيد كله بيعرفني انا سيف Gamer على سنة ورمح. ايه الله حي. والله يا والله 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 يا متابعينه عملت له تعديات والله يا زلمة. بس لا قبضايا الصراحة، قبضايا الصراحة صارت شغلة. لك لا عن حظي مع الحبل تبعك. كان ربحان علي 3-1 وانقطعت الكهرباء. حظي لانه حلو، بتعرف حلوة هاي يا سيف، حلوة كمان شباب. كلا لا ينبذنا. انا لوين شفت مع الحظ اخلع. يا خيي مع الشوك عن حظك. هاي الشوك يا متابعين بتعلق الطابة وبروح دغري على الجول بفوتها. اكيد بيعرفوها يعني، ولا مرة حضرنا قلت ليك كويس منك. لا بركي في حدا ما بيعرف. لعن ابو الحظ. اخذت قدمك المرة. لكن عن يا شو هذا؟ لكن عن امي. ارانير ارانير. يلعن شو صار معه؟ انا جول. استغفر الله، كم جول صار؟ استغفر الله ربي. لا بتعرف بدي افوت لك اياه. روح انت يلا جول. لك اجري بالحظ يا خي، بتحكي لي على الحظ انت كمان. يلا هذا جول الك. شوف انا طيبة قلبي مشكلتي دمرت لي حياتي، ربعي طلعوا تعالى واني على نياتي. ربعك طلعوا شو؟ بقول لك انت تقول لي لا انت عندك طيبة قلب. انا ما عندك طيبة قلب، انت ما عندك طيبة قلب. رب بفوت له جوال يا gamer يا شباب. طبعا عم اقول لكم gamer لاني متعود انا على قناة ال gamer. لكن على حظي قناتي بس فيها ال gamer. يلعن وكيف بيقول لي يلعن حظي ده انا لك من جوال. طيب شو هالهبل؟ شو انا شو عملت انا؟ لا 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 انا طلعت لانك مصورخني، طلعت لفوق. لا والله لو انا اعملها قناة حياتي. سلموا على هاي اللي عطيتني اياه حبيب القلب والله على راسي. لا هلا عن جد فيك طيبة القلب الصراحة، بنحكي قدام المتابعين بالصراحة. يا زلمة عندي شوك. متى ما صار في ما تفتح تمك، ما تفتح تمك متى ما صار الله بده يربحه يمكن لانه انقطعت الكهرباء. نبيض وجه قدام المتابعين. لك يا زلمة استغفر الله ربي. تعال تعال كاتش بو كاتش بو مع شوك. الله رده، بس بالاخر بدنا نشوف اذا الله بربحني بحق من الكهرباء، الكهرباء الوسخة اللي بلبنان مسحت لي الدنيا كلها. لعن ابو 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 خلص مشي، لعن ابو مشي. طيبة قلبي مشكلتي. لكن عن حظك، حظك، حظك يلعنه. روح شوف كيف، شوف كيف بيشيلوا الطابة. تعال شوف كيف فوت لي اياه. واخيرا استردت الجول. استغفر الله ربي. بدي اخده، بدي اخده، بدي اخده، ما فيني، بدي اخده، بدي اخده بهالدقيقة ونص. عليك. دقيقة ونص بدنا ناخد هذا الجول. okay دقيقة ونص بدك تاخد جول ثاني. بدنا ناخد هذا الجول لأنه هيك لازم ندعس تيربو. لا منظرك. استغفر الله الحمد لله ربي. الشباب ما بيعرفوا منظر. استغفر الله ربي. الله الله، شو الحظ بطلع الحاج؟ حظ، بعرف انه حظك. شو بتعمل فشل؟ فيني اسألك سؤال؟ جول يا عمري. اسألك سؤال، ليش فشل؟ لا. اوبا اوبا شابو. كسرنا. الله على الظالم، ليش بدك تفجرني؟ الله على الظالم، الله على الظالم، الله على الظالم. ابرة لكن عن دينك. يا الله جول. الله يلعن ابو الحظ. انا بجيب الدقيقة. لا لا لا، بده يوقف حارس هلا صار. لا سيف gamer مثل ما هو بيلعب. طبيعي هلا بيطلع لي الشوك. بقدر منه. wow. ايوه ادى لكان. wow يلا روح. بدك تعبنا عارفين. شفت للقوة اللي معك. حلو. لما انت تفكر تلمسها. روح روح لبعيد. هيك منظر. يا الله يا سيف، ما بدي يعني 5-4 يا الله. شو اكل الهوا؟ ما بيسوى تحكي هيك. هذا كان فيديو، ما تنسوا ال like وال subscribe. شكرا على المتابعة.